وكاين 10 دول افريقية راهم حاطين الضغط على الحكومة هذه تاع الطغاة باش ما يطلقولناش l'indépendance بالسلميه. خافوهم ثاني الشعوب يدوا مثال علينا، راهم كاع يترعبوا. ما نطلقوش، ووصيو جيرانكم، حبيبكم، حبابكم، رانا خاوه، رانا خواتات. واحد ما يقولها كلي يشوف واحد يقول حاجة عيب يقول اسكت راك غلط، كي ولا ما كانش منا ترافقوا. هذا هو الوقت، هذه هي الضربة القضية. لا ما جبناهمش دراك يجيبونا pour de bon. Alors 60 سنة بركات، وهذه المرة حنا نجيبوهم 60 سنة. احنا رانا في رحمة ربي بالجمعة بيوم مبارك، روحوا نرقدوا، هما ما يرقدوش على السلمية هذه. راهم جابوا خبراء من برا يقموا لهم على السلمية هذه، والخبراء اللي جابوهم راح يعطيونا جائزة نوبل للسلام. هذا الشعب العظيم ما لازمش نتقلقوا يا خاوتنا، ما لازمش نتقلقوا، لازم نعرفوا نديروا سياسة يا جماعة. بركات من سيدي محمد، راهم دورونا كاع سيدي محمد، سمانة complet عيوا الحراك في سيدي محمد. نهار الجمعة ما يجوش لهنا الناس، تحيا هاو جا هاو جا ويحيى، ويحيى غسلوا له ال pavé، حكوا له ال pavé. رئيس محكمة استقبلوا تحته، معناتها دخلوه الداخل، قال له انت ما تقدرش، قال له انت ما اسمح لي، قال له انت ما تقدرش تهضر معايا كاع، ما نشوفوش واش كاين داخل. رئيس حكومة، رئيس حكومة بيت شارع يا جماعة، بتكونوا في بالكم، ما تدخلوها في رسالكم. رئيس حكومة عنده محكمة خاصة، والمحكمة هذه عندنا في الجزائر بصح الهيكل تاعها ما كاش، كاين في الدستور هذه المحكمة بصح الهيكل تاعها ما كاش. الهيكل تاعها كان عند هذاك وزير تاع العدل، جميع ملف يجي لعنده يخبيه. والسلام عليكم، ما تكرهوش يا جماعة، والله يرحم الشهداء ان شاء الله. سعيد بوتفليقه، ناصر بوتفليقه، ويحيى، وزعمان، وقدور، بدوي، عبد الباقي سنان، لوالي زوز، لوالي زوز، ديمقراطية، صحافة حرة، ديمقراطية، صحافة حرة، ديمقراطية، صحافة حرة، ديمقراطية، صحافة حرة، ديمقراطية، صحافة حرة.